وصلينا وسلمنا على من لم يكن لولاه أكوان وأزمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، وأن ما جاء به حق من عند ربه. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام، يا من مقاليد الخير بيديه. اللهم علمنا ما جهلنا واستعملنا فيما علمتنا، وبارك لنا فيما علمنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم يا أرحم الراحمين. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان الله القهار، بديع السماوات والأرض وما بينهما، وعلى منهج سيدنا إبراهيم عليه السلام، وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبالقرآن لسان سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عنوان الدرس: دروس وعبر من الوباء، المجلس 28 تحت ظلال حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال عليه الصلاة والسلام: ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم، وما لم يحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. نعم، الرسول صلى الله عليه وسلم ليتحذر من هذه الذنوب العظام وهذه الكبائر، إلا أن تكونوا مع الله أو مع الخلق مهما يكن. ومنها يقن حد لنا أذن قد العهود جرس ربي وجرس الرسول مما أوصى به الله أو أوصى به الرسول. فلذلك في هذا المجال يسبقنا الأدلة من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم فيما لكل عبد من الوعيد الشديد. إيمان أولا أذن قد العهود جرس ربي وجرس العباد. وقد وصل بنا المقام في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي. قال الله تعالى: 3 أنا خصمهم يوم القيامة: رجل أعطى بي ثم غدر، ورجل باع حرا فأكل ثمنه، ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. عن الرسول صلى الله عليه وسلم يتبلغ عن الله 3 مدنا خصم ربي يوم القيامة. ألا عاد قرنا دافنك الحجة، ما يقل الوكيل، ما يقل حدا اللي دافع غفسان، ما يقل مدنا دبد معاس، مهما يكن كل نفس بما كسبت رهينة. إقنس النوع الرسول يشهد الأنواع. هذا تقول جماعات وجماعات من لدن آدم تقوم الساعة. يقن ورجاز يشو أول ربي يخضع متوالي ربي ربي، بعد ذلك يخضع ينقض الميثاق، إما يقل لك يقل شريك قن الدين قن كذا، ونيتا القصة خاصم ربي يوم القيامة. فيتسنوني لن يسني قن حد ضل حر يبدأ يستغز نوزوديس، ونيتا القصة يهلك يتنسى صدان البحر غيبات تزواتك أديك اللي بغسماني الله يسغي تحرر في سبيل الله. فيتلتنا ربما لا نظن ديس كثير من الخلق أين بتا الدواء خدامة تستخدم يخدم كاع على سنة يضبط الوقت أقدا كاع ما كوش يحقق لش الشاور ريال ديوين والنفي غير ترى راسين وجرتني
الذكر هذه سيبي الذكر هذه اللي ودقن كل جراس رحمة كدي الحاج وشد الحق نوجه الموفرق موصل نقل المصايح خدمة سن أسين دول دا الشعب دول دا ور الناس من منطقة سيقوس بتتاون ورجاز كاملي يتزقى بعض الناس بتيخس الناس يخدم راجل وخدام إلى يطلب الحقص نطلقص وساون ورجازو رباتي هدا إلى يقرب اللي قالس دول دا الشخص ديك تنفحت مار ديك تنشوت أديلو لا الشاور يدي وين يتراسي صمون ونيتال قسي التي خاصم ربي يوم القيامة يعني لو يتف الريال ندوني كان تجرو كلا باش كليف دايما سوليتف ولذلك لازم نحفظ داني العقيدة التقار اللي ممكن يقن حد يتظل يتزوم يتصدق يتنفل كاع يتجاتن نصحق تعود المعاملة يغرق خاطر الخبر الصحيح قر الدين المعاملة يقر الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح المكر والخديعة والخيانة في النار يعني تلح عقيد يقن حد يمكرس يقن حد ولو كان دي مشرك ولو كان دا كافر مغي خدعت في بيع في شراء في كراء في زواج فيما يمكن مغي خونت يتليس من العرض اسم الشرف من كذا بل تتلقى السول يتوب ويتنصل ويسول ما له وما عليه يمت في الحالتني إلى غضب الجبار كنا دركع 100 ركعة 100 سجود 100 صيام 100 قاعو كرادك حرن خاطر اللي يجو تكبير يموت على كبيرة يتحقق ديس وعيد الناس ونيدق الجانب التاتف داون الميدان وتجد بعض المدن لا يسن في ماس لا يشومد لا يهلكت لا يغرق إمارة دي بدا هذا وثق السني قرص ما كلش له هو حما هم عليه هالشها والريدي وين أطلق على مرحلته اتصل مرحلة فايت سنت أسيني قلتيلي اتصل مرحلة فايت 3 أبي يتهدد أسيني لا غيري المعارف لا غيري شرحي غش كذا ما عليه هو غير شمار المعارف الدنيا غير شريار غير كاع تجتني كاع ميد الدنيا تبدل معاش يعني إلى آخرت ما نود بدل معاش خاصة لك الظالم وإني لا ظالم ليش غسيك ما كانت عند الله بأي حال في الدنيا وفي الآخرة بالعدل قامت السماوات والأرض ربي سبحانه وتعالى يشمر يجل وان تمورا يوزن العدل الميزان فكيف يقن حد غيقم يتطلع حقوق المدن ربي سبحانه وتعالى إنه في أرجى آية وأجمع آية لخصال الخير آمرة وناهية عن خصال الشر في سورة النحل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون البغي لأن الظلم عندش الحقوق مدا وما تبعها في هذه الأمور ونتلقس بالتوليت بلا لعنة من الله رب سبحانه وتعالى في سورة هود ألا لعنة الله على الظالمين إننا في سورة الحج وما للظالمين من نصير على مستوى الأفراد والجماعات مهما يكون الظلم يتجر تامورت على مستوى الأفراد والجماعات أسجر بالنهاية أدي صوت ربي الوباء البلاء كل شيء خاطر لندين من ظالمين على مستوى الأفراد والجماعات بدليل قوله تعالى في سورة الكهف وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا يتجسم ربي النهاية أسجر بالنهاية لا تقاتني ما كان عزم سورة الأعراف القصة سيدنا موسى مع فرعون بتي جبر فرعون بتيجو يوضي غرسة تروان صن ينقص يرجس نسن أرد دينو إلا غرسة الجواسيس نباتيزدان بنو إسرائيل نتعسوا ثلاثو عديس نجرس الرقبت انتهى غد كليتي لا جاري درس بين استغرس جاري درس يجيبون يطغى يدعى الربوبية يبدأ يقرس سيدنا موسى أمن خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين يقرس وهذه الأنهار تجري من تحتها أفلا تبصرون نهر النيل هو يويتيد انت ربي يويتيد مصحلا يتفتخر باللي نهر النيل يتجر يقول القصرص الخيرات بركة ربي سبحانه وتعالى الناس واش تفتخرت سواء مان اش الصغار قربي امان دخلت شمرت التي نجوى ما لا ترقب مدني لا تاريخ اليوم عبرة للظالمين والظلماء فلذلك ربي سبحانه وتعالى يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم جميع وظلم يحد يبغى إلى يهلك ديمانس شيء تعبر بالأنفس لا تقتلوا أنفسكم لا تظلموا بمعنى خاطر مي تهلك ديك الحد يتهلك الديمانش خاطر يديروا غفت شيء الظلم والعياذ بالله ثم أضف إلى ذلك الرسول صلى الله عليه وسلم كما في الحديث المشهور اتقوا الظلم فإنه ظلمات يوم القيامة
إن كذلك إن الله لا يملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته، وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. الرسول صلى الله عليه وسلم يبين جميعني كان حد يظلم الشمس تصفرح مهما يتطاول مهما يساول مهما لا يتعوع شمس الشقاط ومزاد السن دي غاس النهاية بدليل رسمي نعم ربي لا يمهل ولا يهمل يعزم سهم ليته. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. بين مدني الجون طغان كفرن يعاد سيدنا نوح توصل سيدنا هود سيدنا صالح شعيب سيدنا إبراهيم تبعدوا كل الأنبياء بالترك من الأنبياء الرسل معاسم حد ربي غرق تمان حد يسوى الطيز ضواض وينغي السيس حد الزلزال حد الصيحة ولا ديك السيس وديك بيلا ينولا أما شي تسلى الخطب نشر عمي سعيد رحمه الله بيلا ويدنو عمر نطعمر تيساقن كلهم يجسن ربي النهاية. كذلك إن الرسول صلى الله عليه وسلم في وصاياه لمعاذ بن جبل معاذ بن جبل سيتيوز من الرسمي اليمن سوى ساسي يختم داع يساس التوصيات العبادات يختم استون توصيته إن يسودق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. وقود دعوة المظلوم الشيخ كتصنت لا يدعو غفتش الدعوة المظلوم ودي قنصر وخدي تشورم ودي كتلا حرم من قنشة استسكتيتي ولي تسمالي ابي يتكلم بالي فهم هامي المرض والمشكلة تاع قسمته اللي في هذه السن ديال الظلم ادي رسول طرافس. كذلك ان الرسول صلى الله عليه وسلم دعوة المظلوم مستجابة وان كان فاجرا ففجوره على نفسه. ولو كان يكون حد فاسق فاجر والظلم وتتمر المغتنهيد ما تقوم تصحوا حتى خاطر ذاك كافر مرض الفجر مغيلا في البراء الا الله هذا الحسن خاطئ كل حد هذا والحقص خاطر هو المظلوم ولو كان الا فاجر فجور جراز ربي نصح الظلمس اسني يا رب اسني لبيك يا عبد اننا سي الامام علي كما بين السماء والارض ان دعوه المظلوم واسني السنه الضوئيه كذا وكذا تشمر غادي يشمر التدوين. قال المشايخ في المحاضر إن اشتتلوا وحدات غالوا جنة إن يتوالوا مديدقون صح دعوة المظلوم التلوى خاطر ربي سبحانه وتعالى وعد بعزته لينصرن المظلوم ولو بعد حين. فلذلك إننا في الحديث القدسي وعزتي وجلالي لأنتقمن من الظالم في عاجله أو آجله ولأنتقمن ممن رأى مظلوما فقدر أن ينصره فلم ينصره. ربي يجر بعظمته وكبريائه والنيل ظالم دين تقنصيص ربي في الساعة باطي معناه حاضر مستقبل والنيل خلي يكمل وجار والنيل يرقب الظالم يظلم وسن يحمق الشيطان هم تشي بحقه هم يتعدي حماك أن تبرس حماك وتليز سمسلم لا أدي وتن حلي السنتي الله ظالم فنجان الريال اسمه الجاه اسمه كذا أدي السسم ولادون ينتقم الله منه سنديك نحد ظالم تنجم تنصر المظلوم وتنصر السنت لك إذا تعذب بعذاب الله عن الظالم ما عليه الظالم من يجو الغرض الولس لا يتمتع ولا يجو هاش تبا تاع الصحة يا أجي صح العذاب خاطر تنجم تنصر ذي وجه مسلم فلم تنصره. كذلك إن الرسماء إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك الله أن يعمهم الله بعقاب منه. ربي سبحانه وتعالى يوعد وصدق الرسول صلى الله عليه وسلم على أنه بتمد رقبني قلح الظالم سني الله ظالم وتثبت نحدث على أقل تقدير أسين تبرسج ما عليه التنجم بين سيسنية لا يبيم ولا يكرم يقشع أتبرن سيس جراس نضرب نجم هبت لندهن تمرتجنزي موتشان ولا يتقيم ولا يتصدر ولا يجر أسن على أنه العقاب ربي أديس مديس العقاب ربي هو وحدي دوشم. فلذلك هذه الأمور لازم تنبي دوحدي نسنو الأحاديث من الرسم اللي تسوانا في هذه الموضوعات تحذير للأمة على مجموعها وعلى أفرادها. الدقم كذلك دائما في هذا الحديث إلى كان عمار نعزم تمار بعده أجس الذنب الأخير الخامس إننا وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. من الأئمة المسلمين الخلفاء المسلمين الحكام المسلمين والحكم في القرآن السنة الإجماع الشريعة نختنم غادي الأول ما يختلف ولو ردوه إلى الله وإلى الرسول أدرون لو القرآن السنة لختني يتني عاقب ربي قل عقال بتا أبا الشاطن بعضها
يمنغان، الفتن، الحروب وهكذا. فلذلك هذا المقام كذلك إلا في مستوى الأمة ومستوى القيادة، وإنما هو فقط إلا يلزمك كان في لنا تحكم بما أنزل الله قاعي مسلما أدعى تحت مظلة حكم كتاب الله وسنة رسول الله وإجماع الأمة. فلذلك مهما يكن حد السين حموك إن ربي إن الرسول شيء لاش مش حموك إلا غير خلاف أموني إنه قد عنيا أكون الرسول لا يدرى دي عودة دي راجع الأحكام. كبرت كلمة تخرج من فهيم إن يقولون إلا كذبا. الشريعة صالحة لكل زمان ومكان. قال تعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. في مقام الحكم إن يسرب بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. الرسول مبلغ عن الله سبحانه وتعالى يقرس حكم جارس بالحق والتبع الهوى ولا يكتل عاطفة ولا يكتل حنة ولا يكتل منة ولا يكتل تقبيل ولا يكتل تعشير. قال الله قال الرسول. فلذلك أن العلماء فإذا حكموا بغير ما أنزل الله استحلالا أو اتباعا للهوى خالف الله بين قلوبهم وضرب بعضهم ببعض وجعل بأسهم بينهم فلا تراهم إلا مختلفين متفرقين متقاتلين حتى يفني بعضهم بعضا أو ينتهز العدو الفرصة فيقضي عليهم جميعا. من لا ولا نزات للسجور لحكم ربي سبحانه وتعالى إما استحلالا أشين لسسين وقع ينكر ويريد كفر شرك بل أما اتباعا للهوى أشين إيه كسنا القرآن لدن السنة إلا الشرع دقع تبدعين وقت نسن كايش خلاف ميوض نمد من حالته أريب ربي الشط بعضهم لبعضهم ولو نلتم فيه من الراية تلتم فيه من أريب الشيطان الشجراس أضوض الاختلاف أضوض النزاع أضوض القتال بنقن بعضهم فنن بعضهم ولا ربما ديس العدو مثل يرقاموا الشاطن بعضهم انت دخل يحاول اتني في الرق ادي استولى غفص نسيب بالخيرات نسن اتقيم تسقاس وضال نسمى شقاطون زرد اتدولد التريقيد على خاطر ولين جونس ونينا ربي ونينا الرسول صلى الله عليه وسلم في حين السنة ربي تقار ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. عمر كوني مكن كفار أدحكم دي مسلمين بأي حال ما داني دي مسلمين قولا وعملا حتى أنه يقرر بسبحانه وتعالى أو أن أعداء الإسلام لن تخطط ضد الدقاس بالتالي لن تصم وليني ود الخبر ما نتسابق مع الدنيا مع الأمور السنتين تخطط ضد الدقاس خاطر الجنة ضد الدنيا يلزم أدملكن إذا تخطط ندوت نحدث حدا دبينا الجن كذا. فلذلك ينين ربي سبحانه وتعالى في هذا الشأن كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. كل ما تشعل تفوت التصوت خاطر لي مسلمين ندير جزيق لا ندرس القرآن السنة للشريعة وهكذا. فلذلك بدنا نوطى إلى الوسط المجتمع أن نرقب هوان عامة المسلمين اليوم وقد تسلط عليهم أعداء الإسلام وأدرك مصداق هذا الحديث وما جاء في معناه لكثرة الانحرافات العقدية والبدع الردية والذنوب والمعاصي العملية والعلنية. إما ربما تجن الكفار استولا في مسلما جن غصم الشقاط ومزارة الفردت يقنسي الأسباب ضيعا الإسلام ضيعا القرآن الشريعة وغير ذلك أثني بريدا إلا نمستفوغن لا العقيد تنسن لا الذنوب نسن لا المعاصي يصبح لنا المعاصي جهارا نهارا شين ربي سبحانه وتعالى يعاقبتن. فلذلك إلا يجب في مسلما أباش كتخلص الأحوال إلا نديسن من الفقر ومن الضعف ومن الهوان اللي نتحكم من ديس الكفار يلزم كلهم جميعا أن ندول إلى دين الله سبحانه وتعالى نستمسك بحبل الله المتين وهو القرآن وبسنة الرسول صلى الله عليه وسلم. وإنما أن نبدأ من البداية إصلاح العقيدة والتوحيد أعلى العلوم معرفة الله سبحانه وتعالى إفراد الله بالعبودية مسنا يا ربي في الصلاة إياك نعبد وإياك نستعين يزمن نعبد غير ربي ونستعين إلا بالله وهكذا. ثم بعد ذلك أنصح لعباداتنا على الشرع نتكلف السيس من الطهارات والصلاة والصوم غير ذلك. ثم كذلك نستقيم
على الفضائل ومجانبة الرذائل وإعطاء الحقوق بعضها بعض كما سبق الدين المعاملة. عند ذلك من المدن وفنس الحق سيدنا ربي من التوحيد والعبادات والمعاملات والحقوق والواجبات ومكارم الأخلاق لا غروة أدي تبدل حالة تنسن ربي سبحانه وتعالى أسني مكن تامور أسني مكن خيرات نتمور أسني شرقيلة الأمة على خاطر السنة ربي تقر في هذا الموضوع إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. قاع الأقوام سيتبدا الدنيا تقدع أيدو السنة ربي سبحانه وتعالى. وإنما أول المقطع إلا أن أشار إليه حديث الرسول صلى الله عليه وسلم وما لم يحكم أئمتهم بكتاب الله. وربما في مستوى العلماء المناوي لنا يتنجم في هذه المقامات السول مع هؤلاء نشري وربما نبلا سيما مع عائلات النطر والنغم ربما قبل المجامع العائلية مع المجامع التعشيرين مع جماعات في التل جمعني كان حد يزداد جن الصلح ما غادي يفرق التركيات ما كتشركت ما يقنشرا يلزم هذه دول العلماء بات لا يتمكن في الشريعة يسمبتت من الشريعة الموضوع عني فبها ونعمة بات هو إن ربي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. لاش استعمل عاطفة ولا يلا ده مصلوم ولا يلا المهم وبتغلدا المهم التفرع لا يا أخي حمالك سيجر الشريعة بت تسند إيجر بت لاش يستعنس العلماء قال نسول العلماء حمالك كرتوش مر جلست أنظن نسول العلماء بت القضيتون الطلاق بت القضيتون نورت بت القضيتون وصيد ديما دول العلماء ضدوا الشريعة ضدوا والده مصلوم ورا ما تقطع أتوت دمارهم بعد تقابل 70 مبغم غتشبك الدسي مارو مناو تفرن وتنجم خاطر بدا وقع انت الغلطات. فلذلك ديما هناك جانب للأمة هدي سيمار المقام ولا يحكم جرد وجر والنية أتي قابل دون العلماء أو العلماء أتلقى في عبر التاريخ سيلعه بالرسمة كيف العلماء بدن أمام هؤلاء الأئمة والخلفاء نصحا قرنس وتقدم لله في سبيل الله نصحا بدأ أبو ذر مع الخليفة عثمان بن عفان بدأ أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها مع معاوية أطلقت لمارو إمام الشراط أبو بلال مع زياد بن أبيه تدسوا إلى البصرة باش كان يحكم يتفاضي يخطب غفصن ويعزم كاع بسم الله الرحمن الرحيم كاع من خطوط قرن بسم الله الرحمن الرحيم انت ويعزم كاع بسم الله الرحمن الرحيم ثمن خطوة البتراء إنا ولن يزعلوك إني قال وإني لأخذن المحسن بالمسيء وإني بتا يقني الجو يرولو أدت وعميس أكنتيا يتشرس أبو بلال لما سمدن الناس لا يا أخي ربي ولين يهمون إن هو إبراهيم الذي وفى ألا تزر وزرة وزر أخرى بتوني يتجو أطفتوني يتجي هم أصدر الباب سيواس كذا كذا ونيود العدالة بأي شيء أو زياد بن أبيه مش قاتل نظام كد دم بورن السنين خاص السنين دوتشان صغيرة أنا يوقع في الشراء في ذلك موت شهداء في طريق دعوة دين الله. عبد الملك بن مروان يحكم الشام يزنز كرضا الإمام المذهب عبد الله بن إباض إن نسيت نصيحة من الرسالة الحمد لله في كتب السير والطبقات موجودة تواري وتكرضايو كل السطر سلاية القرآن كل السطر سلاية القرآن يشاش نصحتي النايا سنين لان دا بريد يبين الولايد البراءة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر قاعد تخرب تحوصل أكل قاعد تجر الموضوع ولني دا السلطان ما ديك شاكيز نتا يطلع حما كاسين الحق ليس إلا ومروا عبر الزمان وجدنا علماء من الصحابة ومن التابعين بدن هذه المواقف يسجل التاريخ مواقف لا قبلها ولا بعدها. سيسن جابر بن زيد مع الحجاج بن يوسف سيسن الحسن البصري مع ولاة بني أمية السيسن سعيد بن المسيب كذلك سعيد بن المسيب إلا ما سنت مجيدا الرسمة وسين بنو أمية ري بنت بيوتين من أزواج النبي قال ريبا وسعتها مجي خلاص شر يغرت يغير المنكر يحمق الناس كيف اجت نتمن الداس نمد من الافاق قدر قال مانيتو يعم الرسول الزهد شو يلا هري يبحى صوتك ولني ان كلمه الحق لا يخاف الا سعيد بن جبير تلقى يموت بين يدي الحجاج دواني لا يطامر نهاد كمل طاووس جار امام جعفر المنصور يبد السادس يويتد ان لا يسديا ترقصه نغيا لا كل شيء داس كل شيء برشان نقاب اسيه في لبد السادس تلاجد عادي ني بالضموني
الناس وتقول تمت أيها الشيخ أيها العالم، الناس لاش؟ الناس قاعدوا يقولوا مش عادي، الناس تمت بيد الله. الناس خلاص إني يقنشا تحفظت في الشريعة قبل التمثيل وين يقنشا. الناس الشيء حفظها في الجداد خاطروني بن العباس. الناس حفظها في عبد الله بن عباس، العباس عم الرسول يزك كل أحاديث الظلم. يقال مع الناس ديرتك تقارا دير كذا، الناس نيدي غاتش، لكن بين يدي الله اديني غني يعرف ربي والكتم العلم بأي حال. يبدا اول مع اول يصوت تنقب اقدا كاع يزوال غرس المكرم المبجل. ان في كاع قرن مره لا يموت لا يقطع كاع وهكذا. الى من يقر نفسه هذا قعاسي ابو عبيده مسلم، الى من يقر ابو عبيده الصغير ابو القاسم كرمت لانت وقعس الموقف سيب ابن معزني يبدا يدص. الناس كيفاش تدصت لك تزول ثمتانت، الناس دص غفتش تمتنت بيد الله بت ربي لا يراد يدمت غدا وهشتيت غد ربي لا يريد يدمت دص غفتش بت لا جاني كل يولي وداني وتمتيت. يلا يبدا يسوى ولا يسيرني يبدا يقراش العلماء في حمد كذا واني يبدا كاع انا تسولنا دي جاوب. ومن بعد الناس ما دانتني يسولني وانا شات نسولها سولش روح. الناس نبانت ثم حاضت ثم بانت ثم حاضت كسنت الطلاق الحيض كذا بدنا هاي بقاس العلماء ها جاوبت هاون الشيخ لا هذيك نجاوب خلاص هنا سيرنا يوم ونمكن ان نغيقنا نون اذا نعزم دي غضرب حسيس كثير اغتفر شو حط نعتمد وهكذا. وانما في تنايا هذا الموضوع او موضوع العلماء وريندش المشايخ الكتب السير الطبقات كتب التاريخ السيره الاحاديث التفاسير وارده في التفاسير في كتب الحديث كاع نخير السيسي يكتب الواقع تقع سيقل العلماء قرأ العارف بالله أبو حازم مع سليمان بن عبد الملك بن مروان توني في الحقيقة هو التخصص الكنين انت قاع مدنا دبين سيس الحكام دبين العلماء دبين العامة دبين يمروا وصايا غالية في حقيقة معبرة عن حقيقة هذا الشيخ وهذا العالم. نتون الشيخ يمر بتل القسطس يتورد في كتب التفسير إن مر سليمان بن عبد الملك بالمدينة وهو يريد مكة فأقام بها أياما فقال هل بالمدينة أحد أدرك أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالوا له أبو حازم فأرسل إليه. يمر سليمان بن عبد الملك الخليفة بن أمية العاصمة سوريا دمشق يسدد يقطع لمكة هذه ودك عمرة مض الحج الله أعلم. يمر كديما المدينة تلها في التلت في الشمال مكة تلها في الصحراء. يمر لابد آلي من دي وقت سوريا لابد لده من المدينة تشكد دي وقت غير مكة سيوت في مر المدينة تقل منا والسنة ونيا دجلي دي عم تمورسادون نيلا انتناسيا لومورسيا يمروا إني سنين ينزل غرس المدينة تني إلا يقيم ديك سير جاز من دال المدينة يدرك الصحابة مغلاش الناس يقيم دي قنون عزم قرأ أبو حازم إني سكاتس الجمعة سجل الحوار أو أبو حازم تسلمة بن دينار شيخ المدينة النبوية والواعظ بها عندي الشيخ المدينة قاعد مرجعية المدينة زمانسيا تعطم الجيدة يفت الكل في الكل إمارسس زقا. فلما دخل عليه قال له يا أبا حازم ما هذا الجفاء؟ قال أبو حازم يا أمير المؤمنين وأي جفاء رأيت مني؟ قال أتاني وجوه أهل المدينة ولم تأتني. فقال يا أمير المؤمنين أعيذك بالله أن تقول ما لم يكن ما عرفتني قبل هذا اليوم ولا أنا رأيتك. قال فالتفت إلى محمد بن شهاب الزهري فقال أصاب الشيخ وأخطأت. إما رساس النووي تدق نورجاز يدرك يقنس الصحابة أو نزاون عزم يسدي بالتساتس الناس أو السلطان كيفاش تبت الجفاي وبت الدب وبت كذا هيدود عزام كذا الناس بت تحقد هامي بت شجع الناس كيف وشغل المدينة نشيدا جليد نشي كذا يوات كذا قاع مدنسين غشت والتسي الناس مغدوسيا الناس أعوذ بالله ديوانك التقرن حقيقة الظلم دي سوي ولو بداية فيتسنت عمرك مملك يا معاشر كذا أجلس غسو ملاقي يا معاش في القن صلاح توشي لي القنشة عزم الغاش نعزم مع بعض نسافر مع بعض نسهر بعض نشغيلي العلاقة معاش عمرك باش رقبض خناس عمرك باش رقبض الدنيا باش رقبض يبقى تجلس الشريك علاقة معاش يقلون السلطان إني يسجل العلماء البلاط اللي معاه سيد محمد الشهاب الزهري الناس أصاب الشيخ وأخطأت لحقس ويرقب ويسن والعمر غفص والملاقي معاس لحقس ويدوسي خلاص سود بالسفايديس
مرادين جبال يستعمل لك تقوت هسيني مهما يكون التأسد مراد كذا كذا للشولة أو السلطان بالسي متواضع اللي يبدي بين مار الحوار بالسي غير استبجنا غير بالسي الذكاء غير العقل في ذلك غير الاحترام. قال سليمان يا أبا حازم شايب بدا يمر النصايح تبدا ندن مرة أن السرزة واحد ما النغ فهو النصايح وخاطرك كلها كنت تحتاج. إني يسمر يا أبا حازم ما لنا نكره الموت؟ قال لأنكم أخربتم الآخرة وعمرتم الدنيا فكرهتم أن تنتقلوا من العمران إلى الخراب. إني يسون السلطان والشيخ هاني نكره تمتن هاني لحد يموت مغني تمتن مرتو شاش تمتن قاعد بني الترجيجي يا شمره مني الطادر الوليات سيت فمني التاني لادر الوليات سير مني تو قاعد قلنا سيت متن إني على خاطر تخرب من الآخرة وتخديم في الآخرة 90 في الآخرة تعمر من الدنيا تسابقوا في الدنيا تكسب الدنيا يعاد يعرفوا ما اضطروا صون العمران إلى الخراب. كنت لكن تسبقهم أتمنى سيعاد ليش الناس قال أصبت يا أبا حازم يعترفاس الناس وكيف القدوم غدا على الله تعالى؟ قال أما المحسن فكالغائب يقدم على أهله وأما المسيء فكالآبق يقدم على مولاه. الناس يا أبا حازم كيف هذه عطا قطع ربي كيف مين موت كيف عم قطع ربي ماشي يوم القيامة ولا محشر. الناس يزهل وني لن يحسن مع ربي يحسن مع الخلق اسي صاراني كن حد يتوغي صافر يكتم ديال تبغي تغل الحج لا يتمنى يصغر المجلس السنين فرحتني تزعلوا كثر ملاقا مع تغرسن معاود افرح نسيس ولادي يمسلم رباغني تسيس نموت يمسلم طام هادي من نادي قطع خاطر لي في الجنة تاعي في الرضوان لاش لا يقل الهم ولا يقل الغم ولا يقل الحساب ولا يقل حدا سيك حرصشتي خاطيني الشي قبل توالا ولا لاش تريسيتي ولا لاش العين ولا يقطع امان لاش لا يحيد كل يجد الخيرات البركات لابد سي عاد يقل حد اني يقل حد يزوال التوغدان صافر يزداد غرسم مسحوني ترقص يكفر ما يشرك ما يعصى ربي وليتو باغي لذلك اسي صاراني شمشي تويس خدامي السيد يغوى يطفط يلحق يطفط من الجوسيك تاع السد الرتي غلدا حالا بد هذا فان انت مجواتني شاديش فادي استييت هادوني اتير لاين خدام ناس يكمل خدام موجر على خاطر يعصى السيد ويدبن هذا المبركه فكيف بعصيان الله رب العالمين. إن يشفى بكى سليمان يغر تاع السلطان يغر تلقى دنتي الثاني لا يقارد الحق دنيتو غير النزائل لا الحيد كاع الا لسنتا وكل الشريط فاني الواحد ساليت تحاسب وحدس وغير ذلك. الناس يعاود يكمل يسولت الناس ليت شعري ما لنا عند الله؟ قال أعرض عملك على كتاب الله. قال أي مكان أجده؟ قال إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. الناس والسلطان يا أبو حازم بتغرن غربي الناس العزام عرضي ما في القرآن عرضي ما في القرآن ما نفك الترسي لا الترسي ديسيا شتت سندي ما جاء الترسي الناس ما تلاقي تدرسها الناس بدليتو إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. إن الحسن غربي طاعا ربي تبعنا بريدنا الرسول صلى الله عليه وسلم واش عليتم من نعم نسيت من تنسنيال جنة والرضوان. إنه والعياذ بالله فجروا وكفروا وفسقوا وفعلوا السنتلقس من الجحيم بداية ست متنتيا الملائكة الشتنت من سنشتنت مدبارهم أما سنوني الوفوغس البعث الحشرس جهنم وجار الجهنم. فلذلك يبت العبرة ماشي قراون أو السلطان وإنما إمار قال له سليمان يا أين رحمة الله يا أبا حازم؟ كأنه يرقد العزام ويصلح صك كل تيويرا الناس بيت رحمة ربي هاي الناس تكلمت رحمة ربي الناس رحمة الله قريب من المحسنين. بتت لك المحسن مع الله أشت صح بتت لك المحسن مع الخلق بأداء الحقوق والواجبات أشت صح بتت لشي التكحر. وإنما لا تزال هذه الوصايا موجودة إن شاء الله الحصة القادمة نكمل لما فيها من العظات والعبر. نطلب ربي سبحانه وتعالى الهداية والتوفيق والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على جميع الأنبياء والملائكة والروح والمرسلين أجمعين وسلم. اللهم اختم لنا بالإسلام وعلمنا من القرآن واجعلنا يا إلهنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دعاة هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين سلما لأولئك حرب لأعدائك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا ملجأ من الله إلا إليه. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك. اللهم صل على المسلمين والمسلمات وعلى المؤمنين والمؤمنات
الجنات. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك اللهم العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، ونسألك اللهم حسن الخاتمة، ونسألك اللهم حسن الخاتمة، ونسألك اللهم حسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. والصلاة الدائمة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.